اه غادي. غار ولد الحرام. غيران هما فين؟ رحمة الله خوتي وخواتاتي المتتبعين داخل الوطن وخارج الوطن، والناس اللي كيحبونا وكيسالوا علينا من بلاد بعيدة. واليوم تاني فيديو جديد ومسيد جديد ان شاء الله. نتمنى لكم الخير والبركة لبا الحسين، الناس ديال فرنسا، ولا خويا السي محمد، الناس ديال اسبانيون، الناس ديال بني نصر. حق الله العظيم العزيز عليا ذاك الراجل ولد الناظور، دائما مسكين عزيز عليا ومكبر فيا. راه كاين، شوف تيقول لي والله العظيم، تيقول لي راه انا، قال لي انا تنتفرج فيك في التلفازه، تنتفرج فيك في التلفازه، قال لي راه تنشوف تندير، قال لي اليوتيوب، قال لي في التلفازه وكنتفرج تنشوف داك الشيء، قال لك بحال ديك géographie، قال لك ملي تنشوف هذيك الطبيعة تبارك الله. هنا سميت هذه المنطقة خويا حموده؟ هذه المنطقة سميتها اوريورا. اوريورا راس طرف ياك؟ لا، اوريورا. اوريورا. ومرحبا بكم. ضرب لي نعم سيدي. هنا احنا غاديين حتى مغزل، غاديين معاكم. جابش الله ما كرهناش، ما جابش الله نديو الصلاة على النبي في كاع على خوت ديالنا، وما نبقاوش تنهضروا، خصنا نقلبوا غاديين تنهضروا خويا. حتى مغزل باش انا تنهضر، ولكن راه عينيا مع الغيران. الله يجيب السلامة والعافية. انت رمي عينيك معايا، غادي ندقه دقه خويا حموده. جابش الله ما كرهناش، ما جابش الله نديو الصلاة على النبي في والحباب ديالنا هما غاديين معانا، بحال كاينين معانا، غاديين معانا تيتفرجوا معانا سيدي وغاديين، والفراجه تتكون معنا سيدي. ملي تنلقاو شي بياسه تتكون الفراجه زوينة. نعم سيدي. اللي جاب الله جاب الله بنفعه، جاب الله بوسكا، جاب الله برواق، اللي جاب الله احنا معاكم الخوت. غنزل لي غادي نصيرف شي شوية. انا اخويا انا الله يجيب السلامة والعافية. غادي تشوف هاد الاثار ديالها. راه نشوف لك هاد الاثار. هادشي باش تعجبني انت. هاد الاثار شكون مولاو خالص؟ الحلوف. الحلوف هذا وليدي، والله الا الحلوف. عايز من هنا. والله الا والله الا راه كاين بعد ما عقلتي نهار فاش تخرج ما تخرج فينا المال، والله واحد الحلوف نيت ما قالوا حلوف حتى حلوف، وهادي هربان يا المعلم. هذاك الشيء الكلاب الله اعلم. نعم واه واجي دور ليا من هاد الشيء، دور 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 اخويا دور. الحيصه. دور ليا اخويا، غادي نشوفو دقه دقه وبشويه. جاب شي الله ما كرهناش، ما جابش الله نديو الصلاة على النبي في الليل. مريس هذا وليدي. كاينه شي لعيبة هنا حمود، شي حاجة كاينه هنا خويا. انت خارجه من عندها وجيت تشوف هنا. انا خويا انا السي حمود، انا راه كاينه شي حاجة غير هنا في هاد المروسه هذا. هنا كاينه شي حاجة هنا. الحلوف راه. انا الحلوف. انت رجلي، شوف شوف انت على الطريق ديالو، شتيه على الطريق ديالو. انت هو ثاني فين جاي؟ انت فين خارج؟ شتيه هنا ودايز حلف. هو من عرفت الثاني شتيه قال لي راه لا راه ما كاين وليدي هنا صحيح، وقعد صحيح، والخاوي راه كيديه الريح. والله يا وليدي هنا كاين غير الحلوف وما كاين غير الفاع وما كاين غير البسكوات وما كاين غير l'attaque. الله يجيب السلامة والعافية. بشوية عليك اخويا حميد لا طيح. غير هنا اخويا، غير هنا. انت شتيه تاني منين دايز؟ انت العفريت. الحلوف راه دايز من هنا، شي حاجة راه كاينه هنا. هنا غادي تكون لمان اخويا حموده، سمعتيني؟ جوج ثلاثة. اش ندير هكا باش الا كانت شي حاجة تبان لك خرجات. الله يجيب السلامة والعافية. لا شوف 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 شوف، اجا قرب حدايا. انا خويا حمود، ها هو السي حمود، شتيه؟ شوف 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 العفريت، شوف هو العفريت قداش. انا سيدي حموده، انا سيدي حموده. الوطن ولا خارج الوطن، جميع اللي دار abonner وجميع اللي دار like لهذا الفيديو هذا وزعمنا وخلى هذه القناة تطلع شوية الفوق وتبارطاجي ال partage الناس جداد. ما تنساش دير abonner، دير commentaire، دير like وتفرج ليا. شوف ليا سلطان السم، شوف ليا وليدي، شوف وتفرج ليا. شوف ليا سلطان السم، شوف ليا وليدي، شوف وليدي الكحيله وليدي. على سلطان قناوه، هي هي هي. اش تيقول وليدي؟ شوف شوف وليدي، سيدي ذكرون هذا. سيدي ذكران، شوف من الخنفره ديالو، من الراس ديالو راه باين. شوف كي قاعد هكاك، راه تيقعد هكاك. علاش تيوقف هذيك الوقفه؟ تيطاكي على راسو، لا يكون شي حاجة راه تيطاكي. انا وليدي انا، وهنا راه قاعدة ملكية هذه يا وليدي الشريف. انا وليدي زازا، مرحبا الخوت ديالنا، نتمنى لكم الخير. وحنا تنشربوا عليه واحد الكيكه ديال يدي. تنطلب الله يفرج علينا والله يفرج عليكم فرج الخير، ونتمنى لكم الخير والبركة والتيسير وكاع الحباب اللي كيحبونا وكيسالوا علينا من طنجه حتى للقويره، والناس كاع كلهم اللي تيدخلوا عندي الواتساب، تيدخلوا عندي من طرف من اليوتيوب، وتيقول لك راه حنا دخلنا وتفرجنا عندك الفيديوهات زوينين، وكتعطينا الكلام وكتعطينا، تبدا تهضر لينا على الفيديو. والله يحفظنا ويحفظكم من هاد التعابين. انا والله الا عجبتني هذه القعيده هكا وما كرهتش نبقى كاع قدامه، وانا سميتو السي حموده تيصور فيا، والحباب راه تيتصنتو تيشوفوا ليا. وخويا المدير الله يعمرها دار، مسكين مسكين تيصوب لنا الجميله، يصوب لنا ما يخلي ما يصوب لنا مسكين، والله يخلي ليه وليداتو. وراه هذه نص متر ولا اكثر، ولا مترو، شي 60 سنتيم، راه باقي تيمونتي. شوف باقي تبارك الله، شوف شوف وليدي، شوف شوف تبارك الله، راه ملي تيجي هذيك الوقفة هكاك تيكون attaque باش يضرب مع الوحش اللي بغى يصيد راه تيمشي ليه. الله يحفظنا ويحفظكم منه. شوف تبارك الله، شوف شوف شوف، هو شوف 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 سخرت العقربه حتى هي اش دايرة هنا. الله يجيب السلامة والعافية. والخوت ديالنا اجي من حدايا من هنا حموده، اجي باش تشدوا ليا من هنا. عندك هكاك. دابا انا وليدي شوف شوف تبارك الله، هذا الخير فين كان كبير وفين كان زايد، وين قدران اللي حاكمه قدرة الله سبحانه وتعالى. الله ينجينا وينجيكم من هاد التعابين. راه ماشي هي نوض ويجي يشد الحنش، راه حنا تنتكرفسوا عليه. كاين نهار اللي تنضربوا يومين 3 ايام ما تنشد حتى حاجه، وكاين نهار سبحان الله العظيم اللي كتطيح في 4 البياسات 3 البياسات يجيبهم لك الله. الله يجيب السلامة، الله يجيب العافيه، ونتمنى لكم الخير ان شاء الله، لا لكم ولا لوليداتكم ولا الناس اللي كيحبونا وكيسالوا علينا. كل شيء كاع الناس جداد، abonner، فرجتي في هذا الفيديو، abonner و like، abonner و like. هذا والله العظيم الا خصو يتستاهل واحد 100 like، يتستاهل هذا الفيديو ولا اكثر، وحنا نتمناو اكثر ان شاء الله. والخوت ديالنا كاع جميع اللي تفرج في هذا الفيديو هذا وشاف، الله يوقف علام كما وقف علام النبي. ودخلنا عليك باللي مسنسلك ومكبلك وداير لك الجامات القدرة، والله سبحانه وتعالى لا تضربني لا تقرب ليا. كاع الحباب ديالنا والناس اللي كيحبونا وكيسالوا علينا، نتمنى لكم الخير. نضرب عليه واحد الدكيكه اخويا ابو حمود، نضرب عليه واحد الدكيكه وندير عليه واحد السويكنه. القناوي بلا ميمون سلمتينا في غرب النوم، داز الليل وباقي الليل، ما عرفتوش ما فيا. القناوي بوكم. انا والله الا رشقات لي اخوتي المشاهدين، رشقات لي ملي كنشوف تبارك الله بحال هذا الخير هذا، وربي سبحانه وتعالى ما تيخليناش بلاش. شوف تبارك الله، وحتى تيقول اخويا تيقول لك اتساع اتساع، راك دروكا راك انت في لوكر ديالو، راه لوكر ديالو. تيقول لك يا attention حيد ليا من لوكر ديالو، ولاني شداتو ليد البارده وليدي دروكا. وهذا نعم سيدي غادي يمشي، نعم سيدي، ونديروه في الخنيشه ونعمروا عليه شي براد ونديروا عليه شي طويجين اخويا المدير. والحباب ديالنا راه ما غاديش ينساونا بال abonner وبال like، وغادي يجيب واحد 100 like هذا ولا 150 ان شاء الله. باذن الله ان شاء الله. ونتمنى لكم الخير والبركة يا ربي. اللي عنده وليدات الله يخليهم ليه، كنطلب الله يا ربي اللي عنده وليدات الله يخليهم ليه، واللي عنده والدين الله يخليهم ليه. وراه بالوالدين احسانا، راه الوالدين هما الشجرة العفيه، راه 9 شهور هي هزك في كرشها تتوحم بك وهزك وحامله بك، هزاتك الحيمه صغير كتراري بك قمطاتك، ها علمتك كي تاكل، علمتك كي تحبو، علمتك كي تمشي، علمتك كي تهضر مع الناس، تا وليتي سيد الرجال، تا وليتي تانتي لالات العيالات. بر بهم، بر بهم، والبلاصه المخيره حطوها فيهم. راه الوالدين هذوك هما الشجرة العفيه، راه الوالدين بحال الغطا ديال الطبيقه، ملي تيكون مغطيه الطبيقه راه تتكون جامعه وليداتها وكل شيء تيجي عندها، يجيبوا وليداتهم ويجيو نهار الجمعة ويجيو عند الوالدة ويقعدوا يديروا سكسو ويتجمعوا. نعم سيدي، نهار تحيد هذاك الغطاء على الطبيقه تيمشيو الوالدين كل شيء كيتفرق، تيبقى راه خويا ولا زميلي، كلها كيضرب على راس، كلها تيقول راسي يا راسي. وذوك اللي كانوا جامعينهم راه توفاو الله يرحمهم. الخوت ديالنا الله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ جميع المسلمين، لا داخل الوطن ولا خارج الوطن. والسلطان ديالنا الله ينصر والله يغلبه على من عاداه، بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. ونبغي واحد 100 like لهذا الفيديو ولا 150، لا بغى الله، لا بغى الله. شوف هاد البايقه تبارك الله. يلا وليدي نوض كاع دار الجبلية الخنيشه، ها يلا وليدي يا وليدي يا زازا زيد. الله سيدي، السلام عليكم ورحمة.